المغرب. ايه خديجة اش واقع اختي، اش واقع خديجة اليوم؟ الله ينصر سيدنا، عاش الملك، عاش الملك. يعطيني كلمة حول هذا النشاط اللي درتو اليوم. اليوم كنحتفلوا بهذا اليوم اللي كيبقى تاريخي واللي كيتزامن مع عيد المسيرة وعيد الاستقلال والاحتفال بالانتصار ديالنا بالصحراء المغربية. وهذا الانتصار كيرجع الفضل الدبلوماسية المغربية الحكيمة تحت جلاله الملك نصره الله اللي كيشرف على هذا الانتصار. فمن هذا المنبر كنبغي نقول ليه شكرا والله يعطيك الصحة، ودائما عاش المغرب وعاشت المغرب حره. الله يحفظك. رئيسة جمعية تاج الخير. صراحة اليوم احنا فرحانين جد، فرحانين بالخبر اللي كان البارح ديال الصحراء كتبقى مغربية وديما كانت مغربية، ولهذا فكرنا باش نحتفلوا بعيد المسيرة الخضراء وبالصحراء المغربية، ودرنا واحد من الحماية ديال الاطفال الصغار اللي درنا بهم واحد الدورة كبيرة في مدينة المحمدية، والحمد لله الناس كانوا فرحانين وقاو اقبال كبير والاطفال كانوا فرحانين وداك الشيء كان في المستوى، وان شاء الله ديما متالق والمغرب ديما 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 الفوق الفوق وديما الصحراء المغربية، والله ينصر سيدنا. السلام عليكم، معكم احلام التازي عضوة في مكتب جمعية ريتاج الخير. اليوم احنا كجمعية ريتاج الخير فرحانين بهذا القرار ديال يوم الامس. الحمد لله الصحراء مغربية وكانت مغربية ودابا اصبحت مغربية 100% الحمد لله. الله ينصر سيدنا وعاش الملك، الله الوطن الملك. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في la chaîne YouTube وبارطاجيو المواد في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا j'aime.